لأنه هو أساس وحدتنا، لأنه عم يحمي كرامتنا كلنا، لأنه عم يحمي كل شبر من أرضنا من الإرهاب. أنا طلال الجردي بعلن ولائي للجيش اللبناني، وأنت؟